جهاز ب3 كاميرات خلفية، واحدة منهم تسوي أكثر من فقط زاوية عريضة، وأيضا بكاميرا أمامية 44 ميجا بكسل، وبقدرة الشحن اللي تصل إلى 33 واط. خلونا نتعرف على V20. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وهذا جهاز فيفو الجديد واللي تم إعلانه في شهر نوفمبر عام 2020. نتكلم على الفيفو V20، وخليني على طول نبدأ بالشكل وأقول إن الجهاز يجي بواجهة خلفية مزودة بطبقة 2.5D زجاجية اللي تقاوم البصمات بشكل جيد، وبرضه يجي بمستطيل صغير يحتوي على الكاميرات الخلفية. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة وتجي بنتوء صغير بتصميم الدمعة. الجوال يجي بسماكة 7.38 ملم، ووزنه تقريبا حوالي 171 جرام. المعالج هو الكوالكوم سناب دراجون 720 جي ب8 أنوية ودقة تصنيع 8 نانومتر، والمعالج الرسومي هو الأدرينو 618. خليني على طول أعطيكم نتائج اختبار الجيك بنش 5. هالجهاز أعطى 556 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 1647 نقطة. قدامكم مقارنة بينه وبين هواتف أخرى في نفس هذه الفئة. في تجربة لعبة ببجي اشتغلت بسلاسة جيدة على الإعدادات العالية. يدعم ميزة الملتي تيربو اللي حتساعد في تحسين تجربة الألعاب، وأيضا توفر خيارات عديدة زي إمكانية حجب المكالمات والتنبيهات، وأيضا دعم نمط الإي سبورتس اللي هو الرياضيات الإلكترونية، واللي تساند في تقديم أفضل أداء، ويصير تركيز الجهاز على نفس اللعبة اللي انتوا قاعدين تلعبوها. البطارية سعتها 4000 ملي أمبير، وتدعم تقنية الشحن السريع اللي تسميه فيفو فلاش تشارج بقوة 33 واط، وبحسب فيفو هالتقنية تشحن الجوال من 0 إلى 65% خلال نصف ساعة فقط. وعلى فكرة الشاحن اللي بيجي مع الجهاز حيكون مخصص للسوق السعودي أو بحسب المنطقة اللي انتم موجودين فيها. حجم الشاشة 6.44 إنش وبدقة 2400 في 1080، وتعتبر فول اتش دي بلس من نوع الأموليد. الشاشة أبعادها 20:9 وتمتلك 408 بكسلات لكل إنش. الشاشة نفسها تعتبر جميلة وتعطي ألوان مشبعة وحارة، وبشكل عام تعتبر مرضية. ال V20 يمتلك 3 كاميرات خلفية. الكاميرا الأساسية بدقة 64 ميجا بكسل وتدعم الفوكس الأوتوماتيكي، وبرضو الكاميرا الثانية بدقة 8 ميجا بكسل وهي متعددة الوظائف، تستخدم في التصوير بالزاوية العريضة وتصوير البوكيه، وأيضا التصوير القريب جدا، وتسمي فيفو سوبر ماكرو. الكاميرا الثالثة هي المونو وتجي بدقة 2 ميجا بكسل، وهذه الظاهر أنها بتساعد في العزل وأيضا في تحسين جودة الألوان. أما من ناحية الكاميرا الأمامية فتجي بدقة 44 ميجا بكسل وتدعم الأوتوفوكس. الكاميرات تمتلك فلاش LED ثنائي، وأيضا تستخدم الخوارزميات في تضبيط وتحسين تجربة التصوير. ويجيكم الحين أنماط مختلفة في هالتجربة، وخليني أروح لها على طول. في العدسة الأساسية يقدم الجهاز صور جميلة، التفاصيل والجودة جيدة جدا، والألوان مشبعة وحارة، ومجملا النتائج مرضية. وفي الزاوية العريضة جدا العدسة تعطي رؤية 120 درجة، والتفاصيل اللي تقدمها جيدة مع ألوان مشبعة، ومستوى الحرارة فيها أكثر من الزاوية الأساسية. الجوال يدعم التقريب باستخدام العدسة الأساسية، ويعطي تقريب لمرتين بنتائج جيدة ومرضية، وحتى 10 مرات باستخدام نفس البرنامج السوفتوير، ولكن الجودة أكيد حتكون أقل، وهذا الطبيعي لأنه التقريب بيتم من خلال البرمجيات وليس من خلال العدسة الحقيقية. في تصوير البورتريه النتائج اللي قدمها مرضية، التغبيش جيد ولكن العزل متذبذب. هالشيء يعتبر طبيعي مع هذه الفئة، وأتمنى أنه إن شاء الله يتحسن مع تحديثات قادمة. وعلى فكرة كل ما زادت الإضاءة اللي عليكم موجهة كل ما كانت الصورة أفضل، وبالتأكيد العزل حيكون أفضل. بشكل عام الصور دائما تعتمد على الظروف اللي صورتوا فيها الصورة. في التصوير الليلي يسحب الإضاءة بشكل جيد، لكن مستوى التفاصيل أحيانا جيد وأحيانا عادي. يدعم تصوير الفيديو بدقة 4K و30 إطار في الثانية، ويقدم جودة جيدة ومستوى الاهتزاز مقبول. أيضا الجهاز يدعم ميزة الألترا ستيبل الثبات الأقصى، واللي المفروض من خلالها التقنية يقدم ثبات أفضل في الحركة، لكن التصوير حيكون بدقة 1080 و50 إطار في الثانية. يدعم الجهاز ميزة اسمها دول فيو المشاهدة الثنائية. بكل بساطة أقدر أصور شيء وأيضا أصور نفسي خلال ما أنا قاعد أشرح، فهذه هي الدول فيو ببساطة. يدعم نمط الموفي كاميرا، كاميرا الأفلام، واللي تتبع الشخص أثناء التصوير وتسوي تقريب تلقائي بحسب نفس الحركة اللي تصير. في تصوير الكاميرا الأمامية يقدم نتائج جيدة مع وجود تنعيم خفيف على البشرة، ونتائج التصوير حقت البورتريه جيدة وكالعادة في تذبذب. وعلى فكرة نمط البورتريه يدعم ميزة الفيس بيوتي، يعني تجميل الوجه، اللي من خلالها حتتمكنوا من التحكم بحالة الوجه. يعني
يعني مثلا يمديكم تنحفوا الوجه أو تكبروا الخدود أو حتى تصغروها، وغيرها من الخصائص التجميلية ما ودي أبحر فيها، فأنتوا قولوا لي في التعليقات وش تتوقع الخصائص تكون كويسة من ناحية تجميل الوجه. برضو مزايا كويسة ولكن تخوف أحيانا لو بالغتوا في التجميل. أيضا الكاميرا الأمامية تدعم التصوير البطيء بدقة 720 و240 إطار في الثانية. خاصية بنفس ال V20 اللي هي الستيدي فيس، من خلال الستيدي فيس يمديكم تختاروها وتلاحظوا انه حيكون الثبات والتوضيح اكثر على الوجه. الحين ايضا شيء واضح انه فيفو مركز عليه لصناع المحتوى، انه يمديكم تحرروا فيديوهات مباشرة بعد التقاطها من الاستديو. امر التحرير موجود ولكن انكم تضيفوا اكثر من لاير، هذا شيء كويس ينحسب لنفس فيفو. ملاحظين الكواليتي. تجربة برضو للكاميرا الأمامية. الحين برضو أوضح الإضاءة موجودة الصفراء، فمعطية تشبع جدا رائق للألوان. أيضا دائما نشوفوا إعدادات الكاميرا في التصوير، وش الشيء اللي ممكن من خلالها قدرات ال 4K أو قدرات ال HD، كم إطار. كل ما زادت الإطار على هذه الجودة بتلاحظوا التنعيم والنعومة في الحركة، وهذا أمر دائما يكون جيد في تصوير المحتوى. الحين نرجع للخصائص الداخلية. الذاكرة العشوائية 8 جيجا بايت والسعة التخزينية 128 جيجا بايت. يدعم تشغيل شريحتين مع كارت مايكرو SD للتخزين الموسع. النظام التشغيلي هو الأندرويد 11 وبواجهة الفن تاتش OS 11، وتدعم خدمات جوجل بالكامل. أيضا الواجهة تعتبر خفيفة وسهلة الاستخدام، وتعتبر أقرب لنظام الأندرويد الخام. الواجهة توفر اختصارات متنوعة زي سحب الشاشة من الأعلى باستخدام 3 أصابع لالتقاط صورة للشاشة، أو مثلا سحب الشاشة من الأسفل باستخدام برضو 3 أصابع لتقسيم الشاشة. الفيفو V20 يمتلك مستشعر للبصمة مدمج في نفس الشاشة، وبعد التجربة يقدم سلاسة واستجابة جيدة. أيضا يدعم فتح القفل باستخدام الوجه، ولكن الأمان حيكون مبني على صورتكم وليس على مستشعرات 3D، وعشان كذا أنا ما أنصح بهذه الطريقة للدخول الآمن. يدعم الواي فاي بالتردد الثنائي، ويدعم أيضا البلوتوث 5.1، ولكن للأسف ما في تقنية ال NFC في نفس ال V20. محتويات الصندوق غلاف شفاف، الشاحن السريع واللي بيكون مطابق للدولة، كيبل الشحن، سماعات 3.5 ملم. الفيفو V20 حيتوفر في السوق السعودي وقت ما سويت هذا الفيديو بسعر 1399 ريال، وباقي العملات أمامكم على الشاشة. طيب خلنا نختصر وأقول وش الإيجابيات. مصنوع من مواد عالية ويعتبر شيء جيد على هذه الفئة اللي في العادة تعطينا بلاستيك، ولكن في الV20 جت نوعية التصنيع أفضل بكثير. شاشة جميلة تقدم ألوان جميلة ومشبعة، وأيضا أرى أنه أداؤه في الألعاب مع البطارية شيء كويس، ودعم الشحن السريع بقوة 33 واط شيء ينحسب للV20. أشياء تمنيتها تكون أفضل. تمنيت لو الشاشة فيها ثقب دائري بدل النتوء العلوي، ولكن تعتبر مقبولة في هذه الفئة هذه الحركة، لأنه يعني يظل مبدأ شخصي ومبدأ التفضيل. أيضا عدم دعم تقنية ال NFC، هالشيء يعني ما راح تقدرون تستخدمون مدى باي مع هذا الجهاز، فإذا نعرف أنه ما في تقنية NFC. ولكن هل أنتم تحتاجوها أو لا؟ هل مأثر عليكم نفس الدمع اللي في الشاشة أو لا؟ وهل الميزات اللي موجودة في الجهاز أنتم تحتاجوها عشان تسووا الخيار الأنسب وتعرفوا إذا ال V20 هو جهازكم الممتاز القادم من هذه الفئة المتوسطة؟ نهاية الفيديو كل فيديو، ترى فيفو قاعدين يستثمروا في السوق السعودي بشكل جيد في توفير الأجهزة، وهذا أمر حسن من ناحية منطقتنا. ونهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.